السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم اخواتي وحبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. معانا كشري المصري، نبدأ يوم جديد ان شاء الله. بدأت التحضيرات من بدري. حضرت كل حاجة ونقعت الحمص والعدس بجبة، ونزلت جبت ولادي ورجعنا وعملت الفطار وكل حاجة، وكانت الحاجة جاهزة. بدأت على طول. جبت العيش الشامي. بدأت حطيت زيت كتير شوية عشان يطلع معايا مقرمش. والزيت ده اللي هشتغل بيه يعتبر الأكلة كلها، ده البطل معانا النهاردة الزيت في أكلة الكشري. علقت على مية للمكرونة ومية للحمص. وبدأت أحمر العيش. هو ما بياخدش ثواني في الزيت وبيطلع، ياخد بس لون معايا ويطلع مقرمش. وبعد العيش هبدأ برضو احمر البصل، وبعد كده اشتغل بقية الاكلة كلها من الزيت دوت. بيدي ريحة وطعم في بقية الاكلة كلها، رز وصلصة والمكرونة وكله. كان معايا كام رغيف كده، قطعتهم 4 بس كده كنت خلاص خلصته. وحابة ادعي لاخواتنا اللي في غزة، ربنا ينصرهم يا رب ويصبرهم ويشفي مرضاهم ويرحم موتاهم وشهدائهم. اللهم بردا وسلاما على غزة واهلها يا رب العالمين. بدأت أقطع البصل كده جوانح، شرايح، أي حاجة، ممكن مكعبات صغيرة، أي حاجة. واستحسن لو كان بصل أبيض، بس ما كانش موجود مع عندي اليوم ده. الزيت يكون سخن معايا وابدأ احمر البصل على طول. هو ليه كذا طريقة، ممكن يتحمر بنشا، ممكن بدقيق، ممكن بصل على طول في الزيت. انا عملت كذا طريقة، وطالما الزيت كتير معايا بيطلع لي الحاجة مقرمشة. جربت قبل كده بالدقيق وبالنشا، بيطلع ناشف وكل حاجة، بس دي برضو احسن. اهم حاجه يكون الزيت كتير معايا. بس حطيته على طول، وحطيت معلقه زيت، بشتغل من الزيت دوت، ومعلقه ملح في الميه بتاعه المكرونه. اللي حابب يحط نوعين مكرونه يحط 3 نوع، اللي متاح موجود يعني نعمله. حطيت الاسباجيتي الاول، واستنى شويه بس الميه تغلي معايا من تاني، وحطيت النوع التاني مقصوصه. بس كده قلبتهم مع بعض ياخدوا كام غلوه معايا واصفيهم. وكده كان البصل خلص معايا، ولونه كده كويس ومقرمش برضو. انا قطعت كام بصلايه، مش بصل كتير ولا حاجه. هركن بقى الزيت واشتغل منه. كده صفيت المكرونه وهشطفها شطفه بس تنزل النشا معايا. انا كده كده حاطه فيها زيت، مش هتمسك في بعض ولا حاجه. لو ما فيهاش زيت بتبقى النشا ماسكه ببعضها. اديتها شطفه وارجعها تاني على النار. اديها تشويحه كده بمعلقه زيت وفلفل اسود وملح. وبقى كده المكرونه جاهزه معايا. احط لها معلقتين زيت وارجعها تاني، اديها رشة ملح ورشة فلفل اسود، تشويحة بسيطة واطفي عليها. دي احسن طريقة، ما تتساب من غير غسيل او حاجة بتبقى ناشفة مش كويسة، متبقاش حلوة معانا في الاكل. والحمص بياخد من ساعة لساعة وربع، ساعة ونص على حسب الحمص. حطيت عليه رشة كمون وفص توم، بيعمل ريحة معايا في السلق بتاع الحمص بتاع الكشري. حطيت هنا برضو معلقتين زيت، من زيت البصل برضو. حمر شعرية، انا حطيت شوية لقيتهم شوية صغيرين، زودت تاني عليها. الاكلة دي كويسة جدا وحلوة قوي قوي، وكل ولادنا بيحبوها، وانضف من بره. ولادي لو جم ياكلوها بره اقول لهم لا، نعملها في البيت احسن. ومش مكلفة، من كل حاجة ربع نص كده، مش مكلفة كتير. هي اي اكلة الايام دي اصلا مكلفة، مكرونة اي حاجة بقت مكلفة الايام دي. ربنا يرحمنا يا رب. حطيت عليها كوبايتين رز على الشعرية، اشوحهم. انا هنا ما كنت سلقت العدس ابو جبه، نقعاه من بدري جدا، من اول اليوم كده لحد ما جيت احضر الاكل كان طري معايا، يعتبر 3/4 كانه مسلوق. ولو مستعجله وهعمل اكل على طول ورا بعضه بكون اديله سلقه غلوتين واطفي عليه واصفيه.
بس احط فلفل اسود وكمون ومعلقه ملح. بتدي الكمون والفلفل الاسود في الرز بتاع الكشري بيديله ريحه وطعم جميل جدا. هديله تقليبه وازوده ميه سخنه. كده كانت المكرونه خلصت وركنتها، والرز كنت طفيت على الحمص كمان، والعيش خلص والبصل خلص. هزود الرز. انا مش بشتغل بالكوبايه رز وكوبايتين ميه، ما هو المعيار معايا كده، مش بعرف اشتغل بالكوبايه انا. هو الرز غطيته بالميه ياخد غلوه معايا يتشرب، ووطي عليه يستوي براحته. بدات احضر الطماطم للصلصه. احضرها الاول عشان التوم معايا ما بياخدش وقت في التحمير، لازم اجهز الصلصه جنبي على طول. اللي حابب يعمل شفشق بقى 2 3 على حسب الكميه اللي عاملها. وعموما الكشري بيحب الصلصه كتير. خدت برضو من زيت البصل، احمر فيه التوم. معايا توم، بحب كده ايه، اتبله الاول قبل ما احمره، بيديني ريحه حلوه قوي قوي في التحمير. حطيت كمون وكزبره ناشفه وملح، الفهم ببعض كده شويه، تدي ريحه حلوه قوي في التحمير. هاخد نص التوم كده هحمره، مش هخليه يغمق معايا ولا حاجه، هي تشويحه كده يطلع ريحته، وانزل عليه بمعلقه خل او صلصه. اللي حابب يحط خل بيديله ريحه حلوه قوي. هي معلقه خل واحده، مش بحط خل كتير. بحط شفشقين طماطم، لو صلصه موجوده بتخليلي القوام بتاعها كويس، بس هو مكانش عندي. ههدي عليها تطلع لي التسبيكه قوامها حلو قوي وحمرة وتقيله معايا. انا كده يعتبر حطيت لها الملح والكمون والكزبره الناشفه. كده كانت هديت خالص، ومطيه عليها براحتها تستوي براحتها، بتبقى جميله. ونص التوم اللي اتبقى معايا حطيته في نص الوقت التسبيكه بتاعتها. كان عدى عليها خلاص، فاضل دقايق كده وهطفيه. قوامها كده تحفه. كنت موطيه على الرز على اللي جواه. كده كنت موطيه عليها خالص تتقل معايا. بس كده قوامها جميل جدا. ممكن احمر التوم لوحده في الاول عادي، ما فيهاش مشكله، بس كده بتديني ريحه حلوه قوي في التوم. ومعايا برضو فصين توم، حطيت عليها كزبره ناشفه وكمون وملح ومعلقتين خل وليمونتين، واعمل الدقه. وفي برضو طريقه تانية للدقه بس بتبقى حاميه قوي، بس مرضتش اعملها. احمر التوم وانزل عليه بالخل والكمون والكزبره، وكل ده بيبقى على النار، بس بتبقى حاميه شويه. بحط شطه وكده، بس انا مش بحط اي شطه في الاكل عشان ولادي. اللي حابب يحط شطه واللي يعمل شطه اللي هي الزيت او كده ممكن، لكن انا مش بعملها عشان ما عنديش حد هنا بيحب حاجه حراقه. ليمونتين على الخل والكمون والكزبره والملح. دي بتبقى خفيفه عن التانية، التانية بتبقى حاميه قوي. بس ازودها كوبايه ميه، وبكده تكون الدقه خلصت معايا. هو الاكل اراء واذواق، واللي حابب حاجه بيعملها، بس يعني دي المتاحه وبتبقى خفيفه للولاد، ما بتبقاش فيها اي حاجه حراقه او حاميه عليهم. كده خلاص التسبيكه كانت خلاص، احط معلقه سكر واطفي عليها. وعملت سلطه خضراء برضو جنب الكشري، بتبقى حلوة قوي. طماطم وخيار وفلفل رومي، جزر بشراه، رمان. مفيش غنى عنه بصراحة، طول ما هو موجود في السوق بستخدمه في كذا حاجة. سلطة خضراء، عصير، سلطة فواكه، اي حاجة. كده كنت خلاص خلصت التسبيكة والكشري، الرز والمكرونة والسلطة. وجبنا الاطباق الملونة عشان نحسسهم انهم قاعدين في مطعم. يحبوا الاكل اكتر واكتر في البيت. لما اجي اغرف لهم في اطباق ملونه او اي حاجه بيحبوها اكتر واكتر.
المكرونه بغرفها الاول ورز من فوق، وفي ناس بتغرف الرز الاول والمكرونه على الوش، براحتكم. وبكده الشكل النهائي، وخلصنا الفيديو الحمد لله وبألف هنا. وما تنسونيش في اللايك والاشتراك، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.